مش كافر مش كافر أنا مش كافر مش كافر مش كافر أنا مش كافر لا أنا مخدوع أو بخرف أبدا ولا عقلي سافر سافر بإله واحد إيماني واحد وملوحش تاني حبني ومات علشاني ومش ممكن يموت يمكن في أمور بتحير محتاجة لتفسير أنا حشرح ليك وأفسر أرجوك بلاش تكفير أنا مش كافر أنا مش كافر أنا مش كافر. مشاهدينا الأحباء في كل مكان في العالم، برحب بيكم وحلقة جديدة من برنامج أنا مش كافر. يشرفنا النهاردة يكون معانا ضيوف أحباء وأعزاء هقدمهم بعد لحظات قليلة، لكن موضوعنا النهاردة موضوع مهم جدا وشيق خاص بالتصميم الذكي للكون. هنشوف من خلاله أسئلة كتيرة جدا مطروحة بيسألها الكثيرين، وبصلي أن نقدر نجاوب على بعض الأسئلة، وبصلي أن يكون الموضوع سبب فايدة علمية وسبب فايدة وبركة روحية أيضا. في بداية يسعدنا ويشرف أن يكون معنا دكتور تيبو لك، وهو مهندس وعالم في وكالة ناسا اللي برحب بيه، ومعنا أيضا الدكتور سمير حنا بشكر رب لأجله أنه هيكون موجود معنا ويكون موجود في الترجمة. برحب بيك دكتور سمير، وبرحب بالدكتور تيبو لك. شكرا يا أخ أندرو، ربنا يباركك، و نتوقع بركة حلقة مباركة النهاردة. We thank you, Dr. Tibor, for being with us today in this episode of أنا مش كافر. Thank you for the privilege of being here and being able to share God's greatness with the audience. Thank you. أحبائنا المشاهدين، هنكون زي ما تعودنا في بداية كل حلقة هنصلي. هطلب من الدكتور سمير إن هو يصلي، لكن قبل ما نصلي خلونا نكون بنرسل تعزيات خاصة للكنيسة القبطية ولأسرة أبونا الكاهن سمعان. الحادثة الفظيعة اللي حدثت امبارح، ازاي بنوصل إلى درجة إنه يقتل كاهن في الشارع، وازاي نوصل إلى درجة إن الناس دي تكون متغيبة بهذا الشكل بهذه الطريقة، إن هم يكون عندهم كره وتعصب إلى إنه يمد إيده ويقتل كاهن في الشارع، معتقدا وزاعما إن هي دي إرادة الله أو إن هو ده بيعمل جميلة لله. لكن اللي احنا قدام مشكلة كبيرة جدا، ازدياد التعصب والتشدد الديني في بلادنا، وده بينذر على إنه هناك خطر شديد جدا وموشك ان هو يقع في بلادنا او تقع في بلادنا فيه. واللي بصلي ان الرب ينقذ، ان الرب يرحم، ان الرب يخلص. كل التعازي لأسرة ابونا، كل التعازي للكنيسة، كل التعازي لكنيسة ابونا في منطقة الفشت. بصلي لاجل حماية خاصة، وبصلي ايضا لاجل ان الرب يتمجد في بلادنا. ايضا كان في حادثة مشابهة لاحد الاباء الكهنة في قناة، لكن الرب ستر، ويقال انه هذا الشخص اللي كان تعدى على ابونا في قنا انه افرج عليه، وانا افرج عنه، وانا مش عارف ايه الاسباب. لكن انا ما اعرفش التعصب وصل لكل الدوائر، سواء دوائر الخدمات العامه، دوائر الشرطيه، دوائر العسكريه، دوائر المحليات، دوائر الافراد العامه، وده بيدل على انه في شيء غلط في بلادنا. وبصلي انه نقدر نساهم في تصحيح المفاهيم المغلوطة، وده اللي بنطلع نقوله من خلال برامجنا المختلفة في القناة ومن خلال البرنامج، ان بنساهم في تصحيح المفاهيم المغلوطة اللي حشى ذهن هذا الشخص العاطل. واصلي انه الاخبار اللي كانت بتقول ان هو مختل عقليا، السيرة دي والفيلم ده ينتهي. مش كل ما يحصل حادثة لشخص مسيحي يبقى الجاني على طول يبقى مختل عقليا عشان يطلعوه براءة. أصلي إن الأمور دي تبقى واضحة، وأصلي إنه محاولتنا باستمرار لتصحيح المفاهيم الروحية والمغلوطة لدى أخواتنا المسلمين تنجح، إنه يشوفوا بمنظور تاني، مش بالمنظور اللي اتقاله من شيوخ، ولا اللي بيتقاله في الجوامع، ولا اللي بيتقاله في
الحلقات الخاصة بيهم والتجمعات الخاصة بيهم، ولا اللي من خلال التفسير للقرآن ولا الأحاديث النبوية، لكن يشوفوا مفهوم جديد وتصحيح لمفاهيم مغلوطة لديهم، أن المسيحيين ليسوا كفرة، ليسوا مشركين. المسيحيين بيؤمنوا بإيمان بإله واحد، وإيمانهم بوحدانية الله يسبق كثيرا جدا الإسلام. نصلي لأجل حماية لبلادنا، بنصلي لأجل أحداث أيضا مسبير اللي عدت من كام يوم، أن الرب يعزي الأسر، ونصلي أن الرب يكشف الحقيقة وتبان الأمور بوضوح. دكتور سمير لو تقودنا في الصلاة في بداية الحلقة، تفضل. أمين. يا إلهنا الصالح يا رب، نأتي أمامك يا رب في الظروف الصعبة، نأتي أمامك يا رب لأن ملناش غيرك. إلى من نذهب يا رب وكلام الحياة الأبدية هو عندك يا رب. بنصلي من أجل الأسرة المجربة، أسرة أبونا يا رب، والأسر والشعب كنيسته وشعب بلده، بل وشعبنا كله يا رب. يا رب تعالى بتعزياتك الإلهية يا رب. بصلي من أجل كل أسرة مجربة، كل أسرة تعبانة، كل أسرة حزينة، كل أسرة في ضيق، كل شخص في ضيق يا رب. تعالى وعزي وريح القلوب التعبانة يا رب. بنجيلك النهاردة يا رب في بداية حلقتنا، بنطلب منك يا رب بركة خاصة لهذه الحلقة يا رب. محتاجين يا رب ان انت تنور عقولنا علشان نقدر نفهم حقك يا رب. اعطينا انه الكلام يكون واضح، اعطينا يا رب فهم وادراك من عندك، اعطينا كلمات تكون واضحة، وخلي يا رب فكرك يوصل للقلوب ولعقول الملايين. نشكرك يا رب لأنك معنا الآن، في اسم يسوع استجب، آمين. آمين. مرة تانية عزائنا للأسرة الشهيد أبونا، ومرة تانية عزائنا لكل الكنيسة في مصر والكنيسة القبطية والكنيسة الخاصة في الفاشن وبني سويف. بنصلي أن الرب يرحم بلادنا، بنصلي أن الناس تستفيق من الغفوة اللي هم متواجدين فيها، بنصلي أن الناس تعرف طريق الحق، بنصلي أن الناس تعرف أن هو ده الدين اللي بيأمر تابعيه بقتل الآخر المختلف معاه في الإيمان. بنصلي أن الناس تفهم أن لا يمكن الله الحقيقي، الله المحب، الله الصالح، يؤمر حد يقتل حد. بنصلي أن يكون دي بداية خطوات لناس كتيرة جدا تفكر في الطريق الصحيح وتفكر في طريق خلاصها ونجاتها. ده هدف برامجنا، دي هدف رسالتنا، وده اللي بنصلي فيه لأجل باستمرار. النهارده موضوع حلقة خاصة جدا، ربما يكون موضوع بنسمعه لأول مرة عبر القنوات المسيحية الفضائية، موضوع خاص بالتصميم الذكي للكون. هنستقبل تليفوناتكم في آخر نص ساعة من الحلقة. أقدر استقبل أسئلتكم من خلال البث المباشر على صفحة الفيسبوك. رب يشرفنا النهارده يكون معانا رجل فاضل وفي نفس الوقت هو رجل مؤمن تقي يحب كلمة الرب، اللي هو دكتور تيبو لك، وبنصلي ان الرب يستخدمه النهارده في فك اسئله جسيره جدا. السؤال الاول اللي مطروح لينا وجات لنا اسئله كتيره من خلال الاعلان عن الحلقه: ليه الله سمح بخلق هذا الكم والحجم الكبير جدا من المجرات الكونيه ومن النجوم والكواكب، وفي الاخر اكتفى ان تكون الحياه على الارض؟ ده سؤال. سؤال تاني: ما معنى السماء وازاي المسيح صعد للسماء؟ هل السماء دي هي الغلاف الجوي اللي بنشوفه؟ لكن ما معنى السماء بالنسبة للمفهوم الكتابي؟ والمسيح راح فين واحنا هنروح فين؟ والله متواجد فين؟ دي أسئلة مهمة طرحت لنا. هل هناك 7 سماوات كما يعتقد البعض؟ الكتاب بيقول ايه والعلم بيقول ايه؟ النهارده موضوع حلقتنا موضوع علمي، موضوع بنتكلم فيه عن المجرات الكونية، عن الكون، عن التصميم الذكي للكون، عن إبداع الله في خلق الكون. أنا بشجعك أنك تتابع الحلقة، وشجعك لو عندك سؤال في هذا الموضوع. احنا بنرحب بأسئلتك وبنرحب بمشاركاتك وتليفوناتكم أيضا، يسعدنا تلقي تليفوناتكم. أنا برحب بكم مرة تانية، أشكر رب لأجل وجودكم معنا. السؤال الأول اللي بنطرحه، حابب أقرأ بس بعض الآيات اللي موجودة في أشعياء 40 لو من عدد 21.
We're going أشعياء to 40 من عدد 21. read from Isaiah 40, verse 20. ألا تعلمون ألا تسمعون ألم تغبروا من البداءة ألم تفهموا من أساسات الأرض الجالس على قرة الأرض وسكانها كالجندب الذي ينشر السماوات كسرادق ويبسطها كخيمة للسكن الذي يجعل العظماء لا شيء ويصير قضاة الأرض كالباطل لم يغرسوا بل لم يزرعوا ولم يتأصل في الأرض ساقهم فنفخ أيضا عليهم فجفوا والعاصف كالعصف يحملهم فبمن تشبهونني فأساويه يقول القدوس ارفعوا إلى العلاء عيونكم وانظروا من خلق هذه من الذي يخرج بعدد جندها يدعو كلها بأسماء لكثرة القوة وكون شديد القدرة لا يفقد أحد. أسئلة كثيرة جدا حول الكون، حول هذا الكم الموجود من المجرات، من الكواكب، من النجوم، الحياة على الأرض، كيف بدأت الأرض نفسها. الرب لي أعطى هذا التمييز الخاص للكرة الأرضية وأن تكون الحياة على الأرض. ده موضوع حلقتنا اللي برحب بكل أحبائنا. السؤال الأول، التعريف اللي يقدر يقدمه لنا بروفيسور تيبور عن معنى تصميم الذكي. The first question we would like to address, what is the definition of intelligent design? Okay. Thank you again for this privilege of being here. And what we mean by intelligent design is that the universe that we live in, including our Earth and the living things, didn't come about by just random chances. في الأول أنا بشكركم وأنا عندي امتياز كبير إن أنا موجود معاكم النهاردة. اللي نقصده بكلمة التصميم الذكي هو إنه الكون ما جاش من عدم وما جاش بمجرد الصدفة. It's not a product of forces and energies acting on matter that brought about our universe, stars, galaxies, our planet Earth, solar system. ما جاش نتيجة إنه الطاقة والمادة اتحدوا مع بعض وكونوا المجرات والكواكب اللي احنا بنشوفها ونعرفها. So with intelligent design, we say that the universe is a product of the genius of an infinite God who created this for a purpose with order and design, just like a watch is the product of a watchmaker's work. من خلال التصميم الذكي احنا بنقول انه الكون هو مصمم تصميم دقيق جدا ومحدد جدا، ما جاش بطريقة عشوائية. بالظبط زي ما بنقول انه الساعة هي اي ساعة في ايدي او في ايد اي حد هي نتاج انه حد عملها، صانع هذه الساعة. No one would argue for the fact that a watch was made by a designer. It didn't come about just by pure chance of matter coming together. ما حدش بيتكلم او بيناقش انه الساعه اللي انا لابسها هي جت بالصدفه وحصلت بالصدفه، لكن لازم حد صمم هذه الساعه. So what I'd like to do is through the next series of charts, I'd like to show the evidence for intelligent design, that our universe, our Earth, our solar system, life is all a product of a highly intelligent, infinite God. واللي انا عايز اعمله انه من خلال السلايدز، مجموعه السلايدز اللي جايه، عايز اوريكم، عايز اوري المشاهدين انه الكون جه نتيجه مصمم ذكي هو الله اللامحدود اللانهائي. امين. قبل ما نشوف السلايد، يعني نقدر نقول ان الكون بما فيه في داخل الكرة الأرضية لم يأتي نتيجة للصدفة أو لم يعني يخلق بطريقة عشوائية،
لكن كان هناك تصميم خاص وراء خلق هذا الكون، وهناك حكمة شديدة من وراء تصميم الكون بهذه الطريقة. We understand from what you said that the universe didn't come through random processes, but through design, and there is purpose behind this design. Yes, exactly. And just like we know that an explosion doesn't create order, the same way the Big Bang explosion didn't create this order that we see now. تمام. اللي حضرتك قلته زي ما بنشوف انه اي انفجار ما بينتجش عنه شيء منظم. بنفس الطريقة الانفجار الكوني العظيم ما ينفعش يكون هو بس اللي سبب الكون اللي احنا شايفينه. طيب عندي بس ملاحظة. بعض العلماء في العالم كله بيقولوا انه العالم استقر على فكرة ان الكون بدأ من خلال البيج بانج او الانفجار العظيم، وبيروا انه اصحاب نظرية الخلق هم اصحاب نظرية خاطئة او مخطئين في التعبير ده. دلوقتي انا كمسيح او كمؤمن او كالحقيقة، هل نسير وراء العلماء وخلاص يستقر الامر ان الكون بدأ بطريقة عشوائية من خلال الانفجار العظيم او البيج بانج، ام نظل محتفظين بمنهجنا ودستورنا ان الكون بدأ من خلال خالق وخلق؟ ناس كتيرة بتقول انه sorry I'm sorry I didn't switch. Many people says that scientists has settled that the universe has started with the Big Bang. We say that God created the universe. So what should we think now? Should we follow the scientists, and you are a scientist, or yes. What should we think? Well, one thing that is common with believers who believe in intelligent design is that we both agree that the universe had a beginning. It wasn't there all the time. So both Christian believers and the scientists say that at one time there was no universe and now there's a universe. في حاجة احنا بنتفق عليها المؤمنين بأنه الله خلق مع العلماء انه الكون له بداية. مش أزلي. مش أزلي. له بداية. يعني في وقت ما كانش فيه الكون، وبعدين في وقت معين ابتدى يبقى فيه الكون. The difference is that how this came about. The scientists say, secular scientists say that this came about as a result of a big explosion in the very distant past. السؤال دلوقتي هو ازاي ده حصل؟ العلماء الذين لا يؤمنون بفكرة الخلق بيقولوا انه ده الكون حصل نتيجة هذا الانفجار الكوني. And there's a problem with that idea because I'm a thermodynamicist, and there's a principle in thermodynamics that says that order does not come from disorder. And just to finish that evolution, the creation of the universe through a big explosion says the contrary to what we know is correct in our physical world. في قانون في علم الثيرموداينامكس أو الديناميكية الحرارية إنه النظام ما بيجيش من العشوائية. يعني العشوائية لا تخلق نظام. بالضبط كده. فإزاي بناء على هذا القانون
وانا اللي هو دكتور تيبور عالم ومتخصص في هذا المجال. ازاي نقول انه التطور العشوائي هو اللي اوجد هذا النظام؟ بالظبط، لانه مش هيوجد نظام، لانه تطور عشوائي. Exactly. There is no order since it is random. And a good example is if I had a set of blocks, building blocks, and scattered on the floor, those blocks would never order themselves in a nice column. They would stay there, no matter how much the wind and the energy would move it, it would never order itself. هديكم مثل بسيط جدا. لو عندنا بعض أحجار من الطوب متناثرة على الأرض، عمر ما الأحجار دي هترتب نفسها مهما كان في رياح وعواصف وعوامل أخرى وتبني حيطة أو تبني عمود. بالظبط، يعني العشوائية مش هتخلق نظام، ولا الصدفة تخلق نظام، ولا الحوادث الخارجية تخلق نظام. Exactly. So we can conclude that randomness cannot produce order, chance cannot produce order, Yes. And that's what you're saying. Exactly. It doesn't matter how long those blocks sit on the ground. Yeah. You can have a infinite time and they'll still be sitting there. Yeah. ده تماما، لأنه الأحجار دي أو الطوب دوت يعني مهما قعدوا بلا حياة في ذاتها، ومهما قعدوا سنين طويلة آلاف السنين عمرهم ما هينظموا نفسهم، أو مهما أي عوامل أخرى جت هتخليهم يبقوا عمود أو حيطة. بالظبط. Yeah. طيب هنبدأ في الفكرة اللي دكتور تيبور هيوريها لنا، اللي هو ادانا توضيح عن التصميم الذكي، وفهمنا بس للي بيتابع معانا واللي دخل لسه بيتابع معانا انه الكون لم يخلق بطريقه عشوائيه، لم يخضع لطريق الصدفه، انه هناك اتفاق ان الكون مش ازلي، لكن الكون له بدايه. البدايه دي كانت او ايا كانت بقى البيج بانج، وشفنا سلبيات هذه النظريه، ان هذه النظريه مش بتتكلم عن وجود خالق مهندس، لكن بتتكلم عن تفاعلات خاصه بالطاقه والماده، وده لابد ان يكون فيه محرك ليهم، لان زي ما قال الدكتور سمير لو في عده حجاره متناثره متباعده مش ممكن ابدا لا بفعل الهواء ولا بفعل العشوائيه ولا الصدفه ان هم يتقاربوا ويبنوا حيط. فاحنا وصلنا لمرحله دلوقتي انه هناك مبدع وخالق وراء انشاء هذا الكون بهذا الحجم. نبدا مع دكتور تيبور لو في سلايد او حاجه حبيب ورانا. Now we can start in your presentation about the intelligent design. Thank you. Please. Thank you. My first slide, hope you can see it, is called "The Heavens Declare the Glory of God," and I want to talk about the universe, how it reflects God's glory. This. الفكرة الأولى أو السلايد الأول إنه السماء تحدث بمجد الله. فده اللي احنا عايزين نشوف دي آية في الكتاب المقدس. عايزين نشوف ازاي السماء بتحدث بمجد الله، مش السماء بس، ازاي الكون كله. وهنا كلمة هيفن أو السماوات هو عبارة مجازية عن الكون كله، بيتكلم عن عظمة الله. Yes. And this particular verse is quoted from David in Psalm 19. David was, as we know, a shepherd who lived outdoors, and he saw the universe. And his faith grew because he saw in the universe the greatness of God. الآية دي مذكورة في مزمور 19 واللي كاتبها هو النبي داود. داود زي ما احنا عارفين انه هو في حداثة سنه كان راعي غنم، فكان بيرفع عينه ويشوف السماء وبيشوف النجوم وبيشوف الكون. He is a great example in the Bible of someone who had tremendous faith in God. He, as a young man, killed a lion and a bear when they came to attack the sheep. And as, of course, we know the story of David and Goliath, that
single-handedly went against a giant and slew him. ونعرف من حياة داود إن هو كان عنده إيمان شديد بالله. وهو حديث السن قدر يتغلب ويقتل دب وأسد دفاعا عن القطيع بتاعه والقطيع بتاعه، وكمان قدر يتغلب على جوليات الرجل المحارب. Yes. So our faith in God is a direct reflection of who we see God is. If our God is a simple little God, our faith is very little. But if we can see God as the God of the universe, even greater than our universe, our faith grows. And I think this is my purpose for this presentation, to look at God, who He is, and so that it will increase our faith in Him. إيماننا بالله بنقدر لو احنا بنؤمن بإله صغير محدود، فإيماننا بيبقى محدود وبسيط. لكن لو أدركنا قد إيه هي عظمة الله، فإيماننا بيتسع ويكبر. وأحد الحاجات اللي بتورينا عظمة الله هو لما بنبص بتدقيق في الكون. وده اللي هنعمله النهارده. قد ايه الكون دوت عظيم ومتسع ودقيق جدا جدا، لكن الله اللي خلقه لابد ان يكون اعظم منه كمان. بالظبط. يعني هي نقطة بس تأملية للملاحظة، ان ايماننا لابد ان يذهب بعيدا ويصل الى ان يكون ايماننا من خلال الله الغير محدود. ادركنا لله الغير محدود، فإيماننا يتسع أكتر. When we see the infinite God, that helps our faith to grow. Exactly. And I think, just to add that I believe the reason people don't believe in God today is because their concept of God is very little. And they construct an image of God starting with men, and when they're finished, they say, I don't like this God. And so therefore, they throw it away. But that's not where we start from. We need to start from the God as being revealed in the universe, being infinite, eternal. كتير من الناس الذين لا يؤمنون بالله هم لا يؤمنون لأن نظرتهم عن الله صغيرة جدا، محدودة جدا. وبيبتدوا لما بيبحثوا عن الله بيبتدوا بالإنسان، وما ما بينبسطوش من اللي هم شايفينه حال الإنسان. وعشان كده إيمانهم يا إما بيضعف يا إما بيزول تماما. لكن إحنا لابد أن نبدأ من الكون. نبدأ بنظرتنا إلى الكون الفسيح الكبير جدا، وده هيدينا يعكس لينا مين هو الله الغير محدود. بالضبط. وده ممكن يساهم كمان أن نعرف الله بطريقة حقيقية، مش إله محدود أو إله متواجد في مكان أو إله قبيلة أو إله نوعية معينة من البشر أو إله اللي عايز يقتل الإنسان. لكن لما بنشوف الكون في اتساعه، في عظمة وجود تكوينه، بنبص لله بمنظور تاني، فنفهمه على حقيقته، على طبيعته، في مراحمه، في محبته. When we see God in this way, it widens our horizon. He's not just a God of a certain tribe or a certain people or a certain place or limited, but He is so big, so infinite, beyond even what we see in the universe. Yes. Yeah. And this is such a good subject, but you know, when a person sees God as being infinite and all-powerful, who would not want to have a relationship with Him? Yeah. God is asking us to have a relationship with Him, as opposed to we should be asking Him to have a relationship with Him, because there's nothing greater. There's no one greater than God. ولما بنشوف الله في عظمته، في لا محدوديته،
مين ما يحبش انه ينتسب ويكون ليه علاقه مع هذا الاله العظيم الغير محدود؟ بالظبط. ده شرف وامتياز ليا ان انا انتسب وتكون ليا علاقه معاه، مش ان هو اللي يكون بيسعى الى العلاقه معايا بالرغم من ان هو بيسعى. وده بياخدنا لجزء تاني لما بنشوف الله في طبيعته الحقيقيه، في اعلانه الحقيقي في الكتاب المقدس، الاله الغير محدود اللي ابدع هذا الكون ويريد ان ندخل معه في علاقه شخصيه. على طول بنطرد كل افكار او عقيده او فكر كان مسيطر على اتجاهنا ان الله بس عايزنا شويه عبيد. لكن الله مش عايزنا عبيد، لكن الله عايزنا في علاقه شخصيه، وده مش هنلاقيه الا في الكتاب المقدس اللي بيعلن الاعلان الحقيقي، مش تحيز، لكن ده اللي شايفينه اللي يتناسب مع طبيعه هذا الاله العظيم الغير محدود. When we see this greatness of God, we realize that He is not asking us to be His slave, but He wants to enter into a relationship with us according to how He revealed Himself in the Bible. We are not taking sides because we are Christians, we promoting the Bible, but this is the reality. That God reveals himself in his absolute greatness in the Bible, and he also in the Bible invites us to a relationship with him. Yes. And we're going to go to the next chart soon, but just a thought here is that we see the universe reflecting God's power and eternal nature, but part of his nature is a God of infinite love. And it's not just love or that tolerates, but there's no other love. He's the greatest. احنا هنتنقل للسلايد الثاني سريعا، بس فكره سريعه انه لما بنشوف اللامحدوديه بتاعه الله وبنشوف الكتاب المقدس بيعلن انه محبة الله أيضا غير محدودة وغير مشروطة. هو مش بس بيتحملنا وخلاص، لكن محبته لينا غير محدودة بناء على شخصيته الغير محدودة اللي احنا هنشوفها ونتكلم عنها دلوقتي. Thank you. Well, we may have to stay here a little bit longer because we're now going to chart number 2. Yeah. In chart number 2, the Bible declares that God had made the earth by his power, he had established the world by his wisdom, and stretched out the heavens by his understanding. في أرمية 10:12 في الكتاب المقدس بيقول أن الله هو صانع الأرض بقوته، مؤسس المسكونة بحكمته، وبفهمه بسط السماوات. The other verse is that says that the invisible things of God are seen from the creation of the world being understood by the things that are made, his eternal power and Godhead. وآية أخرى لأن أموره أي أمور الله رمية 1 في رمية 1:20 لأن أمور الله غير المنظورة ترى منذ خلق العالم مدركة بالمصنوعات قدرته السرمدية ولاهوته. So we see here two things. We see that the Bible declares that the universe, everything was created in wisdom by God. And then secondly, we look at the universe to reveal God's power, his invisible attributes. فاحنا بنشوف قوة الله الغير محدودة اللي بتعكس لينا صفاته اللامرئية اللامحدودة وأعماله الظاهرة في الطبيعة. بالضبط. So what I'd like to do is go through this universe using our solar system as an example. I came from the space program, and I'd like to share that experience and like to use the picture of us traveling through the universe in our spaceship, which is our solar system.
في العرض اللي هنقدمه انا هستخدم الفكره بتاعه المركبه الفضائيه، لاني انا جاي من مركبات الفضائيه من اول أبولو لغايه مكوك الفضاء، لغايه مكوك الفضاء. وعشان كده هستخدم الفكره دي انه الارض والمجموعة الشمسية هي المركبة الفضائية اللي احنا بنسافر فيها في الكون. الأرض نفسها، الأرض والمجموعة الشمسية، والمجموعة الشمسية كأنها المركبة الفضائية اللي بتاخدنا في رحلة ننطلق بيها نرى الكون كله. So fasten your seat belts out there, seats and trays in the upright position. We're going to travel through the universe faster than the speed of light. فلو سمحتوا اربطوا الأحزمة وتشبثوا بمقاعدكم، لأن احنا هننطلق في الفضاء بسرعة أكبر من سرعة الضوء. So what I'd like to do is make a comparison of what we know, what it takes to live in space. The International Space Station has humans now for the last 10 years. And we now understand what it takes to live in the harsh environment of the space. فالرحلة اللي احنا هنمشي فيها عايزين نشوف مع بعض ايه اللي احنا نحتاجه علشان نعيش في الفضاء. دي صورة للمحطة الفضائية اللي موجودة في الفضاء بقى لها أكتر من 10 سنين، وادت لنا فكرة عن إيه الاحتياجات بتاعتنا بتاعت رواد الفضاء اللي فيها علشان يقدروا يعيشوا في الفضاء. So this is a picture of this International Space Station. And so what does the International Space Station need to support life in space? First, it needs a power source. فدي صورة للمحطة الفضائية الدولية اللي موجودة في الفضاء. فالمحطة دي محتاجة إيه؟ أول حاجة تحتاجها محتاجة لمصدر للطاقة. Then it needs to have a temperature control system to protect it from the harsh environment, hot and cold environment of space. محتاجة كمان لنظام ينظم درجات الحرارة من الطبيعة الصعبة اللي موجودة برا المحطة. بالظبط. It also needs a protective shield against radiation from the sun and meteorites impacting the earth. محتاجة وقاية من الإشعاعات الضارة والنيازك المميتة. And then it needs a means of converting the energy from the sun to useful power on the station. ومحتاجين طريقة نحول بيها الطاقة الشمسية إلى طاقة نقدر نستخدمها إلى كهرباء. بالظبط. And then it must be able to provide a breathable atmosphere for the astronauts. ومحتاجين كمان إنه يكون المجال بتاعهم، الهواء بتاعهم يقدروا يتنفسوه يستنشقوه. And finally, maintain attitude of the station so that the solar panels can be in contact with the sun's energy. واخيرا كمان المحطه دي محتاجه ان اتجاهها يبقى دايما مظبوط علشان الخلايا الضوئيه اللي بتستقبل اشعه الشمس اللي هتحولها لطاقه تبقى قادره دايما تستقبل اشعه الشمس. There are probably others, but these are critical key requirements to support life in space. أعتقد إنه في أشياء أخرى كمان، لكن هنكتفي بهذه العوامل اللي هي مهمة جدا عشان الحياة في الفضاء. أمين. بس للتوضيح للمشاهدين أحبائنا، ده حلقة خاصة بتتكلم عن أسئلة كتيرة جدا. ليه الله خلق الكون بهذا الحجم الكبير من المجرات والكواكب والنجوم؟ ليه الله اختص الأرض بالحياة؟ هل هناك 7 سماوات؟ مفهوم كلمة السماء. الحاجة الثانية، هل الإله اللي موجود في الكتاب المقدس يتوافق مع هذا الإله الذي أبدع هذا الكون وخلقه؟ دي أسئلة اللي بتدور حواليها حلقتنا النهاردة. عشان كده انتبه للموضوع، لأنه موضوع مهم جدا هيقودنا في الآخر
انه هذا الاله هو نفسه يسوع المسيح الذي نؤمن به. اتفضل. He's explaining to the viewers that this is a special episode that's talking about the universe, how it started, about heavens. So it is asking the audience to focus on these topics that we're talking about. So you can continue. Yeah. So we have the sun as the Earth's power source. فاحنا عندنا الشمس هي مصدر الطاقة بتاع الأرض. The sun is designed to provide constant power for millions of years. الشمس مصممة على أنها تبقى مصدر للطاقة لملايين السنين. This is so important because if the sun's energy output would vary, it would be deadly to life on Earth. العامل ده مهم جدا لأنه لو الطاقة المنبثقة من الشمس بيتغير ده هيكون مميت للناس اللي عايشة على الأرض. It would either be too hot or too cold for life. فيا إما هيكون سخن جدا يا برد جدا أو برد جدا. صحيح. So the sun produces its energy through hydrogen fusion. At the center of the sun, the core, the temperature is 16 million degrees Celsius, which is required for fusion. الشمس بتولد الطاقة من خلال وبيطلع درجة حرارة 16 مليون درجة مئوية. الطاقة اللي في المركز بتاع الشمس. في مركز الشمس نفسه. في نفسها. مركز الشمس 16 مليون درجة مئوية. 16 مليون درجة مئوية. But that temperature in the center is, by the time it reaches the surface, is only 6,000 degrees centigrade. لكن درجة الحرارة لما على سطح الشمس 6000 درجة مئوية. That is very important for us because at the 6,000 degree centigrade temperature, the sun radiates most of its energy in the visible spectrum of light. وده مهم جدا لأنه في درجة الحرارة دي الأشعة المنبثقة من الشمس بتدي الأطياف المرئية للأشعة. أطياف الشمس. Yeah. And why is that important? Because the plants on the earth require this frequency to produce photosynthesis. وليه ده مهم؟ لأنه النباتات اللي موجودة على الأرض محتاجة المجال دوت أو الدرجة دي علشان عملية التمثيل الغذائي أو التمثيل الضوئي. So God fine-tuned the sun to the life on the earth by having the right temperature on the surface of the sun. وبنشوف هنا إنه الله عمل عملية ضبط للحرارة بتاعة الشمس، ضبط دقيق جدا عشان يكون مناسب للحياة على الأرض. Our sun is a yellow dwarf. It's sort of rare. It's not the most common stars in the universe. In this particular picture, you can see the size of our sun in that red circle, and some of the other sun stars that are much, much larger than our sun. بنشوف في الصورة ديت إنه الشمس بتاعتنا هي وكأنها قزم أصفر. لو شايفين في الصورة اللي هي أول حاجة اللي عليها السهم، اللي عليها السهم هي دي الشمس بتاعتنا. في نجوم أكبر بكتير من الشمس. So just as a interesting, Arcturus is a red giant. It's so large that our inner solar system, including the orbit of Jupiter, would fit nicely inside the center of this large red giant. Can you say that again? Yeah. What is the point that you mean? The Arcturus is so big that the
our solar system, including the orbit of Jupiter, would fit nicely into the The inside whole of the... solar system. Yes, including Jupiter. Oh wow. بنشوف النجم الكبير اللي اسمه الكبيرة. اركتورس او بالعربي حارس السماء. دوت كبير جدا لدرجة انه يسع بداخله المجموعة الشمسية كلها، وداخل فيها جوبيتر كمان اللي هو المشتري بالمجال بتاعه. Very big. ضخم جدا. Our solar system is very unique also. This picture illustrates the inner planets, the rocky planets, and then the gas giants from Mercury to Neptune. الصورة اللي جاي بتورينا انه المجموعة الشمسية بتاعتنا متنوعة جدا من كواكب صخرية لكواكب غازية. And we are finding new planets outside of our solar system. I think to date they found as much as 1,000 planets outside of our solar system. عمالين يكتشفوا كواكب جديدة. ففي اكتشفوا 1000 كوكب آخر برا المجموعة الشمسية بتاعتنا. But these planets that they're discovering are much different than our inner solar system. They're mostly our large gas giants like Jupiter, Saturn, and Uranus. لكن الكواكب الأخرى هي كأنها أو هي كواكب غازية ضخمة زيها زي المشتري أو زحل أو أورانوس. And one thing that is different is that these planets they're discovering have a very highly elliptical orbit. Our orbits are more circular, which is very important. في نقطة مهمة بالنسبة للكواكب الأخرى، لقوا إنه المدار بتاعها بيضاوي، في حين إحنا المدار بتاع الأرض بتاعنا دائري. And the reason it's important to have more circular orbits because if it was a highly elliptical orbit, it would go out of the, it would get too hot when it gets to the sun, or it would get too cold when it gets away from the sun. أهمية النقطة ديت إنها المدار بتاع الأرض دائري مش بيضاوي، إنه لأنها لو بيضاوي كان هيجي في وقت تبقى تبعد قوي عن الشمس، فتبقى الجو بارد جدا جدا لا يصلح للحياة، أو يجي في وقت تاني تقرب قوي من الشمس فيبقى سخن جدا جدا. Yes. Again, not by coincidence. مرة تانية ده مش بالصدفة. It's per design. في تصميم ورا ده. We also found that the planets, the distance of the planets from the sun are not random as the theory of evolution would suggest. They are ordered in a geometric fashion. بنلاقي كمان انه المسافة بين الكواكب المختلفة والشمس هي مسافات منتظمة جدا تحكمها يحكمها قانون رياضيات او فما هواش المسافات دي ما هياش عشوائية زي ما نظرية التطور بتحاول تقول لنا. In 1700 the astronomers discovered this mathematical law that predicts where the orbit of planets should be, and at the time they had not seen the asteroid belt or Uranus, but based on this mathematical equation they predicted it, and then when they looked they found it. في القرن الثامن عشر أو في 1700 لما اكتشفوا المعادلة ديت بتاعت المسافات بتاعت الكواكب من الشمس، أدركوا إنه في كوكبين ناقصين ما كانوش معروفين لسه في الوقت دوت، ولما دوروا لقوهم اللي هو كوكب اسمه سيريس أو بالعربي طير قاف يه ر، والتاني أورانوس. Again, not by chance, but by design.
مرة تانية مش بالصدفة، لكن كان في تصميم ورا الأمر ده. يعني ترتيب الكواكب في المجموعة الشمسية اللي هي بتبدأ من عطارد، فالزهرة، فالأرض، فالمريخ، فالمشتري، فزحل، فأورانوس، فنبتون، وهكذا، وفي سيروس اللي هو اكتشفوه. هذا الترتيب بالمسافات دي، بعد كل كوكب عن الشمس، وان تيجي الكرة الأرضية مثلا رقم 3، ده ترتيب مش عشوائي، ترتيب يخضع لمسافات وقياسات حسابية يعني دقيقة جدا. He's saying, so we understand from what you're saying that the distance of all these planets in the solar system is not haphazard. So it follows very specific formula. Exactly. And by the way, this is the reason this is not being taught in school, because it goes against the idea of natural formation from rocks colliding and coalescing. So this will never be taught in a public school. الفكرة دي مش بتدرس في المدارس العامة خالص، لأنها بتدحض تماما فكرة ظهور الكون بطريقة عشوائية من نتيجة صخور بتتصادم مع بعضها. هل يعني إلى هذه الدرجة الإنسان بيحاول يخدع نفسه في محاولة تغييب وجود خالق، فيخفي حقائق موجودة عن الأجيال اللي جاية في التعليم أو في المعرفة أو من خلال أي وسائل، مقابل أفضل متشبث بفكرة معينة وميت عليها، مقابل أن أنا أرفض الله وجود إله خالق؟ Is it to that extent people can not mention a theory or a finding so that to disprove design and God creating and rather hold to their idea that they made themselves? Yes, exactly. And there are other problems with the idea of how the planets were formed. First of all, they don't know where these heavy elements came from that make up our inner planets. Plus, there's not enough, there shouldn't be enough matter to form the gas giants in the outer orbits. في اشياء كتيره ملهاش تفسير بحسب الافكار اللي موجوده، ملهاش تفسير خالص. مثلا منها منين جت المعادن اللي موجوده في باطن الكواكب دي؟ يعني هل الكواكب دي نفسها اللي هي من بداية من عطارد للزهرة نعدي الأرض فيها معادن في داخل تكوينها، أم هي كواكب أنا سمعت إن في كواكب صلبة وكواكب غازية؟ هل الكواكب الصلبة دي في داخلها أيضا معادن مشابهة للي جوه بطن الأرض؟ Is there metal in the center of the rocky planets? And is there metal in the gas planets also, or not? Yes, there's iron core in the center of the Earth, and other rocky planets have metal iron in it. في المركز بتاع الأرض هو عبارة عن حديد، وده موجود في كواكب أخرى أيضا. بس يعني سوري ما اعرفش هو جوه الموضوع ولا لا. يظن البعض ان الحديد نازل من السماء، فهل الحديد من باطن الارض ولا نازل من السماء؟ يعني حتى في آية قرآنية ان انزلنا الحديد، فهل الحديد نازل من السماء ام من باطن الارض؟ يعني ده سؤال حابين نطرحه، يعني لان هو يعني قال انه مركز الارض فيه حديد وايضا الكواكب الاخرى في حديد، فهل في يوم من الايام مطرت الارض بحديد؟ يعني او السماء قصدي بحديد. اتفضل. There is a question here that some people think that iron has came from above, rained down on earth. There is a Quranic verse that says that. Is iron is in the center of earth and the center of other planet, or it came from outside? Well, this is a problem. No one knows where these metals came from.
the current theory is that in order to get metal like iron formed, you have to have a big giant red star exploding, creating a supernova. And that in that explosion, although nobody knows, they say that's where it came from. But iron by itself just doesn't precipitate out of the atmosphere. ازاي الحديد بقى موجود في باطن الارض في مركز الارض وكواكب اخرى؟ مش معروف ايه الميكانيزم او ازاي ده حصل بالظبط. في ناس بتفترض نظريه معينه انه في كوكب احمر كبير انفجر وحصل ومنه حصل ده، لكن مفيش اثبات لكده ومفيش، ولكن الاكيد انه الدنيا مش هتمطر حديد. يعني هذا النص اللي موجود في القرآن اللي بيزعم البعض انه اعجاز علمي موجود في القرآن هو امر مش مفصول فيه، مش محقق فيه، امر مش علمي بحثي كامل، يعني مقطوع فيه القرار يعني. لكن الحديد كما هو في مركز الارض موجود في ما مطرش في يوم من الايام، هي مجرد نظريه انه هناك كوكب احمر انفجر فنزل من، هي مجرد نظريه مش قاطعه يعني. فهنا بينفي وجود اعجاز في هذا النص. نكمل الموضوع لو حابب انه نتعدد. So he just reiterated what you said, so we can continue. Just the only thing that maybe so we are clear, there is iron and nickel in some of the meteorites that impact the Earth. So we do get occasional meteorite impact that are rich in iron. بعض النيازك اللي بتخبط الأرض فيها حديد. But that doesn't explain how it goes inside the Earth and forms the center. Well, that's a problem. Yes. لكن ده ما يفسرش ازاي الحديد يخش الباطن الارض ويكون المركز بتاعها ويبقى حديد. ازاي يصل الى دخول اعماقه ويبقى موجود في مركز الارض وفي اعماق الارض ونقدر احنا نستخرجه من الارض. فمش عمليه مطريه انزلنا، يعني مش نزول بطريقه معينه، هي عدة عوامل. Okay. Go on. So we're now at the part where we talk about where are we from with respect to the distance from the sun. We are just at the right distance from the sun. We're not too hot or not too cold. This is kind of an illustration of the closer we are to the sun, the hotter it is, the further away, the colder it is. وفي الشريحة ديت أو في الصورة دي بنشوف موقعنا إحنا كعايشين على الأرض، موقع الأرض من بعدها عن الشمس. فإحنا لو كنا أقرب للشمس كان هيبقى درجة الحرارة شديدة جدا، ممكن تسيح الحديد نفسه. الحديد ممكن تسيح الحديد بالظبط. أو لو كنا أبعد من كده بيبقى بيبقى برد شديد جدا، وده ممكن يخلي الميه تتجمد وما يبقاش في حياه. يعني احنا موجودين في المكان الصح. We are in the right spot. Yes, and the next chart will illustrate that. والشريحه اللي بعد كده هتوضح ده. Okay. So this slide, this chart shows the distance of the planets from Mercury to Neptune from the sun, and also the temperature of the planets in Celsius. في الشريحة دي بنشوف درجات الحرارة المختلفة بدرجة الحرارة المئوية. So what you see here is the blue. At blue, you would not have liquid water. You would only have ice. ففي الجزء الأزرق مش ممكن يكون في ميه سائله، مجرد ثلج. يعني لو الارض في الجزء الازرق عشان المشاهد اللي بيتابعنا، الميه لا يمكن تحتفظ بسيولتها، تتحول الى مجمده. فمش ممكن هيكون في ميه سائله ابدا.
And above 100 degrees Celsius, you have steam, which is, again, not liquid water. في درجة الحرارة المية مئوية، الحرارة عبارة عن بخار مية، فمش هيبخر المية. فبرضه مش هيكون في مية سائلة بالظبط. So there's a very narrow band. You can see that in that green vertical line, where you can have liquid water at that distance from the sun. ففي جزء بسيط جدا هو اللي ممكن المية تكون فيه سائلة وتستمر، اللي هو وتستمر سائلة، اللي هو الجزء الأخضر دوت، وإحنا موجودين في الجزء ده، في البعد دوت من الشمس. And we need to have liquid water in order to support life. And Earth is right at that location where we can have liquid water at that distance from the sun. واحنا محتاجين المية السائلة عشان نعيش، والأرض هي في المكان المظبوط، في المسافة المظبوطة بالظبط علشان نقدر يكون عندنا المية السائلة. نرجع نقول إنها مش عشوائية، ترتيب الأرض من بعدها عن الشمس مش بطريقة عشوائية، ده بطريقة تصميم ذكي. We can say again that this is not haphazard or random. Yes. It is designed to be this way. لو كانت الأرض مكان الزهرة كنا نسيح من درجة الحرارة، لو كانت الأرض مكان المريخ كان الحياة تبقى جامدة على الأرض. Go ahead. Okay. So again, let's go on and let's look at the next feature that we have on the Earth, and that is the temperature control of the Earth. النقطة الثانية اللي عايزين نتكلم عليها هو ضبط درجات الحرارة على الأرض. So we have God designed our Earth to have more than 75% water, and we have ice caps on the north and southern poles. فاحنا الأرض فيها 75% مية، وفيها الجزء الجليدي في القطبين الشمالي والجنوبي. This water and ice controls our temperature on the surface of the Earth to 20 plus or minus 4 degrees Celsius. فالمية والجليد اللي في القطبين هم اللي بينظموا درجة الحرارة على الأرض ب20 زائد أو ناقص 4 مئوية. يعني وجود المية ووجود القطبين الشمالي والجنوبي بيعملوا عملية كنترول أو تظبيط لدرجة الحرارة على الأرض، مش موجودين بطريقة عشوائية. بالظبط. And without this, the temperature without this would be 120 degrees Celsius to minus 160 degrees Celsius. So the water and the ice brings it from this very wide temperature range down to a very narrow temperature range. فوجود العوامل ديت هي اللي بتظبط الحرارة زي ما قلنا. عدم وجود العوامل ديت ممكن يخلي الحرارة توصل ل the high is 120 degrees Celsius. 120 درجة مئوية أو ناقص 100 مئوية. ودي استحالة في الحالتين. في الحالتين مش ممكن يبقى في حياة. في الحالتين استحالة وجود حياة. بالظبط. ناقص 160 ده. Okay. And also, the Earth has a small amount of carbon dioxide in the atmosphere. And that is very important because without that carbon dioxide, the Earth would cool down to very low temperatures when it rotates to the night side of the universe. عامل تاني هو وجود ثاني أكسيد الكربون في الغلاف الجوي بتاع الأرض. من غير وجود ثاني أكسيد الكربون درجة الحرارة على الأرض هتهبط بدرجة شديدة جدا جدا، تنخفض بدرجة شديدة جدا لما تكون الأرض مش مواجهة للشمس، اللي هو أثناء الليل. أثناء الليل. So we have the oceans, the ice, the carbon dioxide, and our rotation of the Earth around its axis all work together to keep the temperature comfortable here on Earth.
فالعوامل اللي بتظبط درجه الحراره على الارض المحيطات. هي المحيطات، الميه كلها بكل المية انواعها بشكل عام. الموجوده، محيطات القطبين. وبحار والقطبين وثاني اكسيد الكربون، وكمان المحور بتاع الارض ودورانها حوالين على المحور ده. And by the way, if we had much more carbon dioxide in the atmosphere, the carbon dioxide would not allow us to see the stars in the universe. It would filter out that light. So we have just the right amount to keep the temperature comfortable and be able to see the universe. وكمان بالمناسبة لو الكربون دايوكسيد لو كان زيادة عن أو اللي هو ثاني أكسيد الكربون لو كان زيادة عن المطلوب أو عن النسبة المحددة ديت، كان هيخلينا ما نقدرش نشوف النجوم. كان أشعة النجوم يفلترها وما نقدرش نشوفها، يحجبها عننا. بالظبط. Amazing again. يعني كل حاجة معمولة بحسبة، بميزان. المسافات اللي موجودة للكواكب في بعدها عن الشمس بحسبة، ترتيب وجود الأرض بحسبة، نسبة وجود ثاني أكسيد الكربون على الأرض أو في الغلاف العام الجوي بحسبة معينة، لا زيادة ولا نقصان، وجود المحيطات والأنهار والمية بنسبة 75% من تكوين الكرة الأرضية بحسبة، وجود القطبين أيضا الجليد الشمالي والجنوبي بحسبة. لا يمكن العشوائية ولا الصدفة تنتج هذا الوجود بدقة وبحسبة شديدة ومتناهية. بالظبط كده. We also discovered that water has a very unusual property. It's unique. It's different than all other liquids. اكتشفنا انه الميه ليها خاصيه متميزه جدا مختلفه عن بقيه السوائل كلها. الميه نفسها. الميه. It has the best heat transfer properties to absorb and release heat. As you can see there, it is many times better than the other liquids. فهي بتقدر تمتص حرارة وتشع حرارة أحسن من أي أو أكتر من أي سائل آخر زي ما بنشوف في الشريحة دي. Water is the only liquid when it freezes, it floats on the surface of its liquid. Every other liquid, the ice of that liquid sinks to the bottom, does not float. Only water ice floats. Yeah. المية لما بتتجمد وتعمل تلج، التلج ده بيطفو على سطح المية. المية هي السائل الوحيد اللي عنده الخاصية دي. أي سائل تاني لما بيتجمد بيغطس في السائل، مش بيطفو على السطح. فدي تميز للمية نفسه كسائل. تميز شديد. And that is again critical for life on Earth, because if water ice sunk when it formed, the rivers and lakes would freeze from the bottom up. But because it forms a ice layer, it insulates and keeps the rest of the water below it from freezing. والخاصية دي مهمة جدا جدا للأحياء البحرية، لأن لو المية بتتجمد وبتنزل أو بتتجمد من تحت لفوق، فكل المحيطات والبحار هتبقى متجمدة، ما يبقاش فيها حياة. لكن اللي بيحصل إنه التلج بيطفو على سطح البحر أو المحيط، وبيفضل بتفضل المية في أعماقها سائل، بتفضل سائلة بسيولتها، فده بيبقى عازل، بيساعد على الحياة. بالظبط. فالطبقة الثلجية دي بتبقى عازل للمية اللي تحتيها. Yes, again, critical, very important. دي نقطة مهمة جدا وشديدة الأهمية للحياة البحرية. There are other properties of water that's unique. It's the universal solvent. It has the highest surface tension, and because its density is lower than oxygen and nitrogen, it's able to form weather clouds and support the water cycle. في خصائص أخرى كثيرة للمية، إنها هي مذيب عام، فكثير من المعادن بتدوب فيها، إن عندها في خاصية اسمها السيرفيس تنشن،
صعب ترجمتها بالعربي، لكن في دي خاصيه مهمه للميه، وكمان خاصيه انه الميه بتتبخر، وده بيتحكم في الامطار والتبريد، تكوين والسحب والامطار والتبريد، ونرجع لدورة الحياة تاني. الأمطار مفيدة للزرع والنباتات، ودورة الحياة ودورة المية المية. Oh, so Earth is the only planet that has an abundance of water. الأرض هي المكان الوحيد اللي فيه مية متوفرة بكثرة. ما احنا قلنا نسبة 75% تقريبا. من تكوين 75%. When you look at these other planets from Mercury, Venus, and Mars, you see that they almost have no water at all. الكواكب التانية اللي قريبة من الأرض زي عطارد والزهرة عطارد والزهرة، المريخ بعد الأرض، في بعد الأرض، اللي هم اللي حواليها القريبين منها ما فيهمش مية تقريبا، واللي في نسبة ضئيلة جدا جدا. يعني شايفين كمية الأصفار بعد العلامة العشرية، مقارنة بالأرض اللي هي 75%. كان في وقت قالوا إنه احتمال يكون في مياه موجودة على المريخ، واحتمال يكون في حياة، وممكن في المستقبل المريخ يصلح لحياة. هل ده مظبوط؟ At some time they said there is a probability that there is water on Mars, and there could be life on Mars. Is this possible, or is it happening? Well, if you remember, the temperature of Mars is below the freezing point of water. So if there's small traces of water, it's in the form of ice. تتذكر ان احنا قلنا انه درجة الحرارة على المريخ هي تحت درجة التجمد، فأي مية هتكون موجودة هتبقى متجمدة. Now, in the ancient past, if it had a carbon oxygen rich atmosphere, it could have raised the temperature, but we don't know. في الماضي السحيق لو كان في اكسجين وكربون واختلطوا ببعض كان ممكن كان يبقى في ميه، بس احنا ما نعرفش. And there's another difference between Mars and Earth, that Earth, as we'll see, has a protection by the magnetic field. It has a very strong magnetic field to keep the sun, solar wind from eroding the atmosphere. Mars has no magnetic field, so it doesn't have an atmosphere. وهنشوف المجال المغناطيسي. هنشوف بعد شويه خاصيه اخرى، وهي المجال المغناطيسي اللي بيحمي الارض من عوامل اخرى كثيره مدمره. المريخ ما عندوش مجال مغناطيسي تماما. No gravitational force at all on Mars. No, there is gravitational force, but the magnetic field protects the Earth from the solar wind. Yes. Mars doesn't have that. Okay. I'm sorry. It is المجال المغناطيسي. المجال المغناطيسي اللي بيحمي الأرض من العوامل المختلفة. Mars doesn't have that. It has a very weak, not enough. It has a very weak magnetic field. المريخ عنده ضعيف جدا جدا جدا، مجال مغناطيسي ضعيف جدا. هل المريخ بمجاله المغناطيسي الضعيف قادر يكيف في دورة أو في دايرة حياته أو في دورانه ومثبته في نفس الدايرة، ما يطلعش بره المدار بتاعه، ما يطلعش بره المسار بتاعه؟ This weak magnetic field has an impact on the positioning and the attitude of Mars and staying in its orbit? Not that we know of, no. It just it's there to protect us from the sun, and I'm going to talk about that in a couple of slides. مش معروف بالضبط، لكن هنتكلم عن الموضوع ده بعد شويه. وهو كان بيشير ان المجال المغناطيسي اللي بتتمتع به الارض بالقوه بتاعتها انه بيحمي الارض نفسها من حراره او من قوه حراره الشمس القاتله. يعني المجال المغناطيسي هو حمايه للارض. بالظبط، هنتعرض لدوت بعد شويه. اوكي. Yes, it'll be better. So
Right now, nobody knows why the Earth has so much water, because the idea is that Earth was bombarded with icy comets, but then so would have Mercury and Venus, which is so close, would have also been bombarded by icy comets. مش معروف ليه الأرض هي الوحيدة اللي فيها الكمية الهائلة دي من المية. في الأرض تعرضت لهجوم من النجوم المذنبة، بس في كواكب أخرى برضو تعرضت لهذا، لكن ما عليهاش المية دي، فمش قادرين نعرف ليه الأرض بالذات اللي عليها كمية المية دي. نوصل هذا الكم إلى نسبة 75%. بالظبط. احنا عارفين السبب دلوقتي، لأن هي زي المبرد للأرض من درجة حرارة، عاملة نوع من الاتزان للحياة على الأرض. مش السبب، اللازمة، لكن لازمتها لكن إيه؟ جت ازاي؟ جت ازاي ما نعرفش. هو سببها ده. ايه ما نعرفش. بالظبط. جت ازاي ما نعرفش، لكن عارفين فايدتها ايه. So again, this is one of those amazing coincidences also that we have so much water and no one else has water. ودي حاجة فريدة، وإذا كنا هنقول دي صدفة فتبقى صدفة غريبة جدا ان الارض بس هي اللي فيها الكمية دي من المية، والباقي ما عندوش. كل الكواكب وكل في كل حتى كل المجرة اللي هي فيها الارض ما فيش اي نسبة لوجود اي نجم او كوكب عليه هذه النسبة من المية. And this includes all the other planets and constellations that nobody has water. Well, I'm talking about the inner solar system. They are. We don't know, but there maybe water on some of the moons of Jupiter, Saturn. But within the inner solar system, Mercury, Venus, Earth, Mars, there is no water. احنا بنتكلم بالتحديد على المجموعة الشمسية القريبة، اللي هم عطارد والزهرة والمريخ. في احتمال يكون في مدار المشتري، لكن لسه مش عارفين. Another amazing thing that's unique to the Earth is that Earth is the only planet that has an abundance of nitrogen gas. حاجة تانية متميزة جدا الأرض بتتميز بيها جدا، وهي إنه في وفرة من غاز النيتروجين. You can see on this chart there that Mercury doesn't have any nitrogen. Venus has a couple of less than 5%. Mars has less than 5%, but the Earth has 78% nitrogen gas. ممكن نشوف من الشريحة ديت إنه عطارد ما فيهاش نيتروجين خالص، الزهرة فيها أقل من 5%، المريخ فيه أقل من 5%، الأرض عليها 78%. The reason نيتروجين. Yes. The reason this is so important because if you have an oxygen in your atmosphere, you need a gas to dilute it, so not everything burns. وإيه أهمية النيتروجين؟ هو إنه لو إحنا عندنا أكسجين في الغلاف الجوي بتاعنا، في الجو بتاعنا، كان لازم يبقى غاز تاني يعادل الأكسجين دوت، وإلا كل حاجة هتتحرق لو بس أكسجين. And nitrogen and oxygen are very similar in properties, so that they mix very nicely. والنيتروجين والأكسجين ليهم خواص متشابهة جدا، فبيختلطوا ببعض بسهولة. عكس أي غاز آخر. Different than many other gases. Yes, for example, helium, if we had an abundance of helium instead of nitrogen, it wouldn't work because helium is lighter, it would rise in the atmosphere, and you still would have an oxygen-rich atmosphere close to the ground. فمثلا زي ما حضرتك قلت انه غازات اخرى ما عندهاش نفس الحاجه دي، فمثلا الخاصيه دي، فمثلا الهيليوم غاز خفيف جدا، فبيطلع لفوق، فكنا هيبقى عندنا نفس المشكله، الهيليوم يطلع لفوق والاكسجين يفضل تحت حوالين الارض، وتبقى فيصبح الامر خطوره. بالظبط. فالله اوجد النيتروجين بهذه النسبه على الارض، يعمل عمليه او في المدار بتاع الارض يعمل عمليه توازن مع الاكسجين في الغلاف الجوي بتاع الارض، وفي نفس الوقت هم قابلين بعض، يعني مش حاجه ممتزجين.
And no one knows where nitrogen gas came from. It didn't come from the interior of the Earth. It didn't come from comets or some extra source, but it's here in abundance, just as in the amount we need it. ما حدش يعرف النيتروجين بالكميه الوفيره دي جه منين. بس الارض ايضا اختصت بكميه مناسبه من النيتروجين اللي ما فيش اي كوكب ولا نجم بيمتاز بهذه الكم. بالظبط، ومش معروف جه منين ولا يمكن يجي بطريقه عشوائيه. ومش طبعا. Yeah, amazing. Yeah. So now we talk about the what protects our Earth from the sun. يعني قبل بس ما ندخل في النقطه دي نقدر نقول عوامل الاتزان للارض والحمايه للارض والحياه على الارض تتلخص في كم المحيطات، نسبه الميه اللي هي 75% بتعمل عمليه تبريد وتلطيف للجو على الارض. الحاجه الثانيه المجال المغناطيسي اللي بيحمي الارض من الطاقه الشمسيه القاتله. الحاجه الثالثه نسبه النيتروجين بهذه النسبه اللي بيعمل عمليه تفاعل وتناغم مع الاكسجين فبيحمي الارض من الاحتراق. الحاجه الرابعه اللي هو نسبه المساحه والمسافات ما بين الكواكب المختلفه. وجود الارض في منطقه معينه اصبح من بعدها من الشمس لا هي منطقه حارقه ولا منطقه بارده. يعني نقدر نسمي الخمس مسببات للحياه على الارض. بالظبط. اوكي. عوامل عشان الحياه تستمر. بالظبط. Okay. So this is a picture of the Earth and the inner core and the outer core. And what we have on Earth, which is again unique to the other planets, we have a large iron molten core. And this molten core creates a strong magnetic field. You see on the right-hand side, the picture there shows in the right-hand side a white dot which represents the Earth. The blue area shade represents the magnetic field that this center molten iron core generates. فالأرض كمان بتختص إنه فيها مجال مغناطيسي قوي جدا جدا جدا. فلما نشوف الصورة الجزء اللي فيه الأزرق الكتير اللي على اليمين دوت، إن النقطة اللي في الحتة الزرقاء ديت هي دي الأرض، والأزرق ده كله هو المجال المغناطيسي اللي حوالين الأرض. يعني الأرض نقطة وده المجال المغناطيسي بتاعها. هذا يعني لو الصورة مش هتكبر أكتر من كده عشان نقدر نشوف يعني ربنا يبقى بيكبرها. دي الأرض والازرق ده كله المجال المغناطيسي اللي هو عامل زي الحمايه حوالين الارض. وده نتيجه يعمل لها اتزان، يعمل لها حمايه يصد الطاقه الشمسيه القاتله. بص الشمس عامله ازاي. يعني الطاقه الشمسيه اللي هي الشمس من وجود الارض، فالازرق ده عامل لها حمايه. بالظبط. وده نتيجه لوجود المعدن اللي في المركز بتاع الارض اللي هو الحديد. And no one really knows what caused this swirling motion inside the Earth to generate these very strong magnetic fields. الحديد اللي موجود في مركز الأرض بيلف. الحديد بيلف، فمحدش عارف الحركة ديت، لأن الحركة دي هي اللي بتوجد المجال المغناطيسي. يعني الحديد نفسه اللي في مركز الأرض كمان بيولد ولا المجال المغناطيسي بيخليه يلف؟ لا هو اللي بيولد المجال المغناطيسي. ولا بس في مجال حوالين الأرض بعيد عن مركز الأرض. Yes. The question is the swirling of the iron in the center of the Earth, is that what creates the magnetic field? Yes, it is. It's that swirling motion, but nobody knows how it got started. بالتأكيد الحركة بتاعة الحديد في مركز الأرض هو ده اللي أوجد المجال المغناطيسي. لكن ما حدش يعرف إيه اللي ولد الحركة دي. اللي خلى الحديد يلف في دوائر. هل دوران مستمر ولا دوران كل
مسافة زمنية دوران الحديد في مركز الأرض. Is the motion of the iron, is it continuous or Yes. is on and off? No, it's continuous. If it stops, we're in trouble. هو مستمر على طول، لو توقف في أي وقت يبقى الأرض عندنا تفقد مشكلة، مجالها يبقى عندنا المغناطيسي. مشكلة كبيرة. يفقد توازنها. تفقد we توازنها. lose our protection. Protection from- نفقد الحماية بتاعته. And here's something interesting also, is if the Earth was smaller, the magnetic field would be weaker, and therefore we would be in trouble. If the Earth was much larger, then the magnetic field would be strong, and it would be dangerous to living beings. So we are at the right size. خاصية أخرى بالنسبة لحجم الأرض نفسها، لو كانت أصغر من الحجم الحالي كان المجال المغناطيسي دوت كان بقى أصغر أقل أو أضعف، فكان يبقى مش فعال. مش ضابط. ولو كانت حجم الأرض أكبر كان هيبقى المجال المغناطيسي قوي جدا، فكان هيبقى ضار بالإنسان. يعني انضباط أو تحديد أو تحجيم حجم الأرض بهذه المساحة أو بهذه الحجم ده بيتوازى مع أو بيتعامل مع المجال المغناطيسي بتاعه بدقة. The size of Earth is proportionate to the magnetic field. Yes, it is. Yeah. So again, amazing coincidence. If it is a coincidence. It's not. هي بتقول صدفة غريبة جدا لو هي صدفة. لو هي صدفة يعني. So now we talk about power generation on the Earth. This picture on the slide shows the space station with the solar panels. And the way electricity is produced on the solar and the space station is the sun hits the solar cells and it produces electrical power. هنتكلم دلوقتي عن مصدر الطاقة على الأرض. فدي صورة مرة تانية بنشوفها للمحطة الفضائية الموجودة في الفضاء، ودي الشرائح بتاعة الطاقة الشمسية اللي بتولد كهرباء. فأشعة الشمس بتسقط على هذه الشرائح وعلى الخلايا الضوئية وبتولد طاقة كهربائية. So on the Earth we have something actually very similar to this. على الأرض احنا عندنا حاجة شبيهة جدا بده. What we have, our solar cells are plants and trees and grasses. So here is a الخلايا الضوئية بتاعتنا هي النباتات والأشجار. So here we have a picture showing the sunlight that's just at the right temperature, right frequency, impacting the solar cells, the leaves, and the leaves through photosynthesis generate chemical energy in terms of food. As you see, they're delicious. And without the plants, we would not have food. It's the only source of food we have. فزي ما احنا شايفين في الشريحة ديت الشمس بدرجة الحرارة المعينة بكل خصائصها المعينة، الأشعة دي بتسقط على الأوراق النباتات والأشجار اللي هي بمثابة الخلايا الضوئية، ومن خلال عملية التمثيل الضوئي أو التمثيل الغذائي بينتج اللي شايفينه في الصورة الثالثة اللي هي الخضروات والفواكه والنتيجة دورة مترابطة مع بعض ومتكاملة، بتولد طاقة كيميائية. And in addition to creating foods, plants absorb carbon dioxide and generate oxygen. وبالإضافة إنه ده بيدينا الأكل اللي إحنا بناكله خضار وفواكه، لكن كمان بيمتص ثاني أكسيد الكربون وبيدينا أكسجين. فإحنا عايشين على ناتج الأكسجين أو جزء منه، ناتج الأكسجين اللي طالع من النباتات. So we live on that oxygen coming out of that. والنباتات بتحمينا من ثاني أكسيد الكربون. And the plants protect us from carbon dioxide. They control, and in addition to plants, you have the same thing occurring in the oceans. But
I was going to say something. Well, the other thing about the plants being solar cells is that they actually repair themselves and they reproduce. The solar cells on the space station, if they break, you have to go get a new one and put it up there. حاجة تانية انه النباتات ديت اللي هي الاوراق اللي هي بتمتص اشعة الشمس وبتولد طاقة كيميائية وتدينا الخضار والفاكهة، فلو ورق باظ منها هي بتصلح نفسها بنفسها. النباتات نفسها، النباتات هي ورقة تانية بتطلع، في فرع جديد بيطلع. لكن على المحطة الفضائية لو الخلايا الضوئية دي باظت لازم حد يطلع ورائد فضاء يطلع ويصلحها This photosynthesis process is so complicated that it could not have developed on its own. It is very complicated. Everything has to be there in order to generate food and produce oxygen. عملية التمثيل الغذائي عملية معقدة جدا جدا جدا. ما ينفعش انها تكون حصلت من نفسها كده بطريقة عشوائية. لازم كل الأجزاء بتاعتها تكون موجودة كلها في نفس الوقت علشان تشتغل، علشان تعمل الوظيفة بتاعتها. And to support photosynthesis, God created a whole world of miniature robots in terms of insects and birds that are pollinating the plants. So without them, we would not have food either. وعلشان العملية دي تفضل مستمرة، ففي عندنا روبوتس أو اللي هو الإنسان الآلي، روبوتات صغيرة اللي هي عبارة عن الحشرات والطيور علشان تلقح النباتات. So these miniature insects and birds are amazing in their ability to fly, the variety of vision, amazing navigation system. These are all very sophisticated, complex organisms that they don't just happen to, appear all of a sudden. And yet you need this with photosynthesis to have food. فالروبوتات الصغيرة دي اللي هي الحشرات والطيور عندها خصائص متميزة جدا. عندها قدرة على الطيران، عندها قدرات مختلفة للرؤية، عندها قدرة متميزة جدا علشان تلاقي طريقها من مكان لمكان. وده مع عملية التمثيل الغذائي بنحتاجه علشان يوصل ان يبقى عندنا الغذاء اللي احنا محتاجينه. حتى الحشرات الصغيرة اللي احنا بنستخف بيها او يعني نتساءل مرات ليه الحشرات دي موجودة، حتى الحشرات الصغيرة موجودة لوظيفة. Even those tiny insects that sometimes we get bothered by, they have function. Yes, definitely. ده أكيد بكل تأكيد. And in addition to that, God created a whole world of predator insects and birds to keep these others in check. Otherwise, without that, they would overpopulate and destroy the life. ومش بس كده، لكن في مجموعة أخرى من الحشرات والطيور المفترسة علشان تنظم عدد الحشرات الأولى اللي محتاجينها عشان التلقيح، وإلا لو ما كانش ده موجود كان عددهم هيزيد جدا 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 ويبقى ضار. يعني في حشرات تانية موجودة عشان تاكل وجزء من الحشرات الصغيرة عشان تعمل عملية التنظيم ده وتحد من العدد. بالظبط. God created birds to protect the trees from insects. So these are again are required to maintain life of trees. والله خلق طيور علشان تحمي الشجر من الحشرات والضارة. And then there's a whole world of underground worms, insects that condition the soil and generate fertilizer from nitrogen in the air. They produce nitrites and ammonia for the plants to feed on.
وفي عالم آخر تحت الأرض من الحشرات والكائنات اللي بيحفظ الحالة المناسبة للتربة، وبياخد النيتروجين اللي في الجو وبيحوله للغازات المناسبة للتربة بتاعة الأرض. يعني احنا عندنا نوعين من الحشرات. بالزبط. نوع ظاهر على النباتات ونوع في باطن الأرض. النوع اللي على النباتات خاص بالتلقيح، النوع اللي في باطن الأرض خاص بعملية خاصة بالتربة وتحويل النيتروجين. بالظبط. And there's so much more. I mean, there are trees that hibernate during the winter, and at spring they come back to life. They have temperature sensors that they know what time to go to sleep and when to wake up. Amazing. في كلام كتير ممكن يتقال في الجزء ده. مثلا في اشجار كانها بتروح في بيات شتوي في وقت الشتاء، وبعدين في الصيف بترجع تاني للحياه، وكأن في ضابط للحراره بيخليها يعني في مجسات حراريه يخليها تقدر تعرف امتى تنام وامتى تصحى. يعني الاشجار نفسها عندها استشعار بالحراره وبالجو. في الوقت ده اعرف ابات او انام، في الوقت ده اعرف الربيع هل، في الوقت ده اعرف ابدا اطلع الافرع والثمار بتاعتي. بالظبط. And then we have the similar thing in the oceans that produce oxygen and food. And these are, instead of plants, these are done by plankton in the ocean. واللي شفناه بيحصل على سطح الأرض في حاجات مشابهة ليها بيحصل في البحار والمحيطات. فبدل فزي ما في نباتات على سطح الأرض، في حاجة تانية اسمها البلانكتون، أو اللي هي العوالق البحرية، اللي هي كائنات صغيرة حية معلقة في المية. So the plankton didn't migrate on the land to become plants, or the plants didn't go into the ocean to become plankton. These are two different entities, and yet you need both. If you only have plants on the ground, you don't have living things in the ocean, and vice versa. فالنباتات اللي على الأرض مش بتروح في البحر، ولا العوالق اللي في البحر بتيجي على الأرض، لكن دول مجموعتين منفصلتين من الكائنات الحية في البري منها والبحري. ولو ما كانش كل منها موجود، ما كانش هيبقى عندنا النباتات على الأرض أو الحياة في البحر. So our spaceship now has, we talk about the stabilizer, the gyroscope that we have. The moon acts as a gyroscope for Earth to keep its axis from tilting. فاحنا احنا اتكلمنا في البدايه على انه الارض هي المركبه الفضائيه بتاعتنا اللي تاخدنا للكون كله. فزي اي مركبه لازم محتاجه جهاز توجيه، جيروسكوب، جهاز توجيه. فالقمر هو اللي بيتحكم في التوجيه بتاع الارض، في التوجه بتاع الارض في حركتها. And Earth is the only rocky planet that has a very large moon to do this. والأرض هي الكوكب الصخري الوحيد اللي له قمر كبير علشان يعمل العملية دي. يعني ما في، أنا بعرف إن في كواكب لها أقمار مختلفة. يعني مثلا في أورانوس بيتكون 52 قمر، في زحل عنده 62 قمر، لكن خاصية القمر اللي هو للأرض بيختلف عن أي قمر تاني ولا مشابه ولا؟ I read that there are other planets that has moons, like Uranus has several moons, and Saturn has also several moons. Do they have different functions? Well, they're too small to have an effect on Saturn, on the size of Jupiter or Saturn, Uranus. They're there. We're not sure what the function is, but it's not like our moon that is. Without our moon, there would be no life here. Without those moons, I think it doesn't matter.
ايوه في اقمار اخرى لكن صغيره جدا جدا، مش زي حجم القمر بتاعنا. مش معروف ايه الفايده بتاعتها. احنا من غير القمر بتاعنا مش هتكون في حياه على الارض، لكن من غير الاقمار ديت ما اصلا ما فيش حياه. ما اصلا ما فيش حياه، بس مش معروف ايضا، يعني يمكن ما تاثرش على اي حاجه، ما لهاش يعني. And scientists now agree that without the moon there would be no life on Earth. والعلماء دلوقتي متفقين انه من غير القمر مش هيكون في حياه على الارض. And I'll go to the next chart. I was going to say something, but I think I'll go to this. So our moon is amazing. It's just the right size to create a total solar eclipse that we can see from the Earth. القمر يعني عظيم جدا لانه ليه الحجم المناسب جدا اللي من خلاله بيحصل الكسوف الكلي للشمس. So our moon is just the right size and the right distance from the Earth, and the Earth and the moon right distance from the sun for the moon to completely cover the sun, which is 400 times larger. فالقمر على بحجم المناسب والمسافة المناسبة من الشمس، وكذلك القمر على المسافة المناسبة من الأرض، والأرض والقمر على المسافة المناسبة من الشمس، علشان يحصل علشان القمر في وقت الكسوف الكلي للشمس يقدر يغطي الشمس بصورة كاملة، الشمس اللي هي 400 مرة قد القمر. A total eclipse of the sun can only be seen from the Earth, nowhere else in the solar system, and we think that nowhere else in the universe can you see a total solar eclipse. الكسوف الكلي للشمس بيتشاف بس من الأرض. احنا نعرف انه في اي حتة تانية في المجموعة الشمسية بتاعتنا مش ممكن مفيش كسوف كلي للشمس. فالأرض موجودة في مركز تقدر تشوف من خلال مكان تقدر تشوف فيه ونعتقد انه مفيش في اي مكان تاني في الكون كله ممكن نشوف كسوف للشمس. And the reason there's probably not other place in the universe is because for these sizes, the size of the moon, the size of the sun, the distances, for all of this to just come together by chance is a probability of 1 out of 10 with 34 zeros behind it. علشان انه العوامل دي كلها تبقى موجوده في نفس الوقت، الاحجام والمسافات اللي اتكلمنا عنها، عشان كل ده يبقى مظبوط بالدرجه دي بالصدفه، فاحتمال انه ده يحصل بالصدفه هو 10 وقدامها 34 صفر. مش عارف الرقم ده يتقري ازاي، ما يتقري 34 صفر. Well, they estimate that the number of stars in the universe, hundreds of billions of galaxies with hundreds of billions of stars, is only on the order of 10 to the with 22 zeros. So this number is so large that you would have to look at billions of universes like this to find another planet with the total solar eclipse. هنعرف انه في بلايين النجوم وبلايين الكواكب، والعدد ده بيقدر ب10 وجنبيها 22 صفر. احنا هنا بنتكلم على 34 صفر. فاحنا بنتكلم على رقم مهول، انه ده احتمال مش وارد اصلا انه يكون صدفه. So again, evolution cannot explain this phenomenon, how this happened. وده بيورينا انه نظريه التطور ما تقدرش تفسر لنا الظاهره دي. We also not too long ago realized. يعني سوري، قبل ما ننتقل من القمر معلش السؤال، هل قرأت أو شاهدت بحث معين أو اطلعت على أن القمر ممكن في زمن معين انشق نصين، انفصل كده زي البطيخة وبعد كده اتلحم؟ Just a question before we move on from the moon. Did you ever
read or during your studies or work in NASA and all of that, did you ever, was there ever an issue or came up that the moon has ever split into two halves and then came back together? No, I have never heard of that, and it would be interesting to find out how it split and how it comes back, because once a moon splits because of an impact, it usually doesn't come back until there's another force to bring it back. So there are two difficulties: one to break it in half, and the other one is to bring it back. انا ما سمعتش عن الموضوع ده خالص وما قريتش عنه، ما جاء يعني ما فيش كده خالص، لانه في مشكلتين كبار في القصه دي. الاول ايه اللي هيشق القمر؟ يعني لازم يبقى قوه هائله تشق القمر، وبعدين لو اتشق ايه اللي هيحطه تاني؟ فدول مشكلتين يخلوا انه يعني وما حصل، ما سمعناش وما حصلش انه ما سمعناش ان ده حصل لا في الكتب اللي قريتها او في الدراسات يعني. Okay. We see a crack in the Earth's crust that actually cracks the entire Earth, but we don't see anything like that on the moon, where that would represent a crack and a resurfacing of it. That's not there. احنا بنشوف انه في شرخ على القشره بتاعه الارض، لكن ما شفناش انه في حاجه زي كده شبيهه في القمر، انه في شرخ. البعض بيتهم ناسا، وحضرتك كنت في ناسا، ان ناسا عارفه ان في وقت معين القمر اتشق نتيجه لانه الله حب يدلل علامه للنبي محمد، وفي القمر اتلحم تاني، بس ناسا مخبيه الخبر ده عشان العالم كله ما يسلمش. Some people claim that NASA is keeping this issue of the splitting of the moon as a secret, so that because in the Quran that was the evidence as a miracle to prove a miracle in Islam. So NASA is keeping that from the world so that people won't become Muslims. Well, not only NASA would have to keep it from the world, but the Russian government, the British government, all of the other people who are doing space exploration would have to keep it. So it's not just one, but that. I don't know what to say, but there's no evidence. بيقول مش عارف اقول ايه، بس مش ناسا بس اللي هتحجب الخبر دوت، لكن لازم الاتحاد السوفيتي كمان، سوري روسيا روسيا يخبي، والهند تخبي، والصين فتصبح مؤامرة عالمية، واوروبا كلها مؤامرة عالمية يخبوا عشان بس ما يقولوش للمسلمين. بيقول مش عارف اقول ايه. سؤال جانا، هل من اخت جزائرية بتقول حاجة من الاثنين، يا إما هناك خالق عظيم فعلا بناء على اللي قاله البروفيسور تيبور، أو هناك أكوان متعددة. أنت عارف أن في نظرية تانية اسمها الأكوان المتعددة اللي هي ساهمت في إيجاد هذا التنظيم والنظام اللي موجود. في مشاهدة بتسأل تقول هو sorry there is somebody asking as you explained, either all these factors either can point towards a great designer and creator, or there are infinite number of other universes. الأكوان المتعددة هي لا مصطلح أنا مش المالتيفيرس، الأكوان المتعددة. Yes, well, the multiverse came about because they realized that the chance of this universe coming together with all of the constants is very low probability. So then they had a problem, because how could this come about on its own? So then they said, well, this must mean that we are in a lucky universe, and then there must be billions of universes where things didn't quite happen the way it happened on the Earth. فكرة الأكوان المتعددة دي جت نتيجة إنه
لما شافوا انه الثوابت الكثيره اللي كانت لازم تكون حاصله بالدقه دي وبالتصميم دوت عشان يبقى في حياه على الارض، فقال لك طيب يعني ما قدروش يتجاهلوا العوامل دي كلها. قال لك طيب ما يمكن يكون في بلايين او عدد لا نهائي من الاكوان، وفي اغلبها عايش عشوائي، لكن بالصدفه واحد منهم مظبوط بالطريقه دي. وده طبعا صعب. And this just makes the problem even more difficult because we don't even know if you believe in a Big Bang where the energy came to create this universe. Now, if you're talking about billions of universes where this is just the right one, where did that energy come from? So the problem becomes even more complicated than just say there's an infinite number of universes. علشان الانفجار الكوني العظيم دوت كان يحصل، لو انه لازم يبقى فيه طاقه هائله عشان الانفجار ده يحصل. طب لو انت بتقول انه في ملايين او بلايين من الاكوان، طب ده بيصعب الموضوع اكتر. طب الطاقه دي كلها اللي هتوجد الاكوان دي كلها هتيجي منين؟ فين مصدرها؟ صحيح. فانت بتصعب الموضوع اكتر. Usually in science, when you have a simple answer, that usually is the right answer. When it becomes too complicated, then that's usually the wrong answer. And the multiverse is too complicated. في العلم عادة لما بتلاقي إجابة سهلة عادة بتبقى غير مقبولة. مش عايز أقول سهلة، الإجابة بسيطة مباشرة يعني بتبقى هي الإجابة الصحيحة. لكن لما تبقى الإجابة معقدة جدا بتبقى الإجابة الغلط. فموضوع الأكوان المتعددة دوت معقد جدا، مش غير يعني مش وارد. احنا للأسف الوقت انتهى قدامنا دقيقة نربط ده بالله ازاي وفي يسوع في الدقيقة. يعني مش عارف هتيجي ازاي. Unfortunately the time has come. We have only 1 minute. How can we tie all this together to God? Well, there's a lot more left that sorry I didn't get to cover, but well, I'm hoping that the audience could see that what we take for granted is actually very complicated, very sophisticated, that the universe does not just pop into existence being so sophisticated. للأسف في مادة كتيرة كنت عايز أقدمها بس الوقت دهمنا. هيكون لنا جزء تاني لأن في أسئلة كتير محتاجين نسمع إجابة. There will be another part because we have a lot of questions. Thank you. So but a lot of things that we أشياء كتيرة من اللي إحنا بناخدها يعني بطريقة يعني كأنه مفروض إنها تكون موجودة، لكن هي حاجات مش هتبقى موجودة كده بالصدفة. Yes, I would like to continue this because we never even left our solar system. And there's so much beyond our solar system, the galaxies, that really is a representative of God's infinite being. So right now, we just saw his intelligent design, but not touched upon the fact that he's infinite and the universe is infinite. احنا دلوقتي في يعني لسه في المجموعه الشمسيه بتاعتنا، لكن احنا لسه ما انطلقناش حتى لبقيه الكون. ففي ماده كتيره اتكلمنا بس عن المصمم الذكي، لكن عايزين نتكلم كمان عن ان هو لا نهائي غير محدود. هنتفق على جزء تاني لانه لسه قدامنا موضوع كبير وعندنا اسئله كتيره. لكن انا بشكر رب جدا لاجلكم، وبشكر رب لاجل المادة، وبشكر رب لأجل تفاعل الناس معنا. ربنا يباركك ويباركك دكتور سمير على مجهودك الرائع، وعلى وعد يبقى لنا لقاء تاني قريب بنعمة الرب. We will have another go at it because there are so more to cover and there are so many questions, and thank you very much for being with us today. Thank you. It was my pleasure, and as you can tell, I enjoy talking about this. And
look forward to the next opportunity to Yeah. continue this. انا متشوق للمره القادمه، وانا آمين. سعيد ان انا اكون معاكم. بنعمة الرب. شكرا أحبائنا، بشكركم جدا على متابعتكم. على وعد نلتقي بنعمة الرب الأسبوع القادم وحلقة جديدة من برنامج أنا مش كافر والرب معكم. مش كافر مش كافر أنا مش كافر مش كافر مش كافر أنا مش كافر، لا أنا مخدوع أو بخرف أبدا، ولا عقلي سافر سافر بإله واحد إيماني، واحد وملوحش تاني، حبني ومات علشاني ومش ممكن يموت. يمكن في أمور بتحير محتاجة لتفسير، أنا حشرح ليك وأفسر، أرجوك بلاش تكفير. أنا مش كافر أنا مش كافر أنا مش كافر.